3 منظومات جوية دفاعية عالية التسليح تنتشر حول سد النهضة الأثيوبي. عين مصر تحاصر المنظومات وتدرسها وتفندها صاروخا صاروخا وطائرة طائرة وطلقة طلقة. بعد رد مبهم وبارد من مجلس الأمن جعل مصر تستشيط غضبا. لا نستطيع فعل الكثير حيال سد النهضة. سنجمع مصر والسودان وأثيوبيا ليعبروا عن مخاوفهم ونشجعهم على الحوار. بهذا الجواب لم تترك المنظمة الدولية كثير الخيارات أمام مصر والسودان. إما انتظار ملء أثيوبيا للمرحلة الثانية من سد النهضة وحرمان مصر والسودان من شريان الحياة المائي لهما على النيل، ثم الجلوس على طاولة التفاوض خضوعا لرغبة أديس أبابا، أو عمل عسكري رادع قد يطيح بسد النهضة إلى الأبد، لكن مع تبعات عسكرية وسياسية واقتصادية غير محدودة على مستوى الإقليم كله. وفي ظل تصريحات مصر التي خرجت عن الرتم الدبلوماسي المحدود نحو التفاوض وتلويحها بضربة عسكرية حال فشل مجلس الأمن بالضغط على أثيوبيا، مع استمرار المناورات السودانية المصرية على الحدود واستعراض الأسلحة المتطورة التي قد تدمر كل أثيوبيا، إضافة لاستباق حلول تقي مصر من الغرق في حال دمار سد النهضة، سواء جراء عمل عسكري أو انهيار بسبب سوء التصميم الذي تحذر منه مصر. ومن بين الحلول التي تغمز لخانة توجه مصر لعمل عسكري بناء قنطرة حول السد العالي من أجل التصريف، وسدود في منخفضات توشكا بتكلفة 20 مليار جنيه. الحديث كله يدور الآن عن إمكانية مصر الكبيرة خاصة الجوية والصاروخية لتدمير سد النهضة ربما خلال دقائق، خاصة حال انطلقت العمليات من السودان التي لا تبعد عن بناء سد النهضة بأثيوبيا سوى بضع كيلومترات. لكن قليلا ما يدور الحديث عن العدة التي أعدتها أثيوبيا لرد أي هجوم مصري سوداني. فماذا تعرف عن أنظمة الدفاع الجوي التي تحمي سد النهضة الأثيوبي؟ النيل الأزرق. رغم تصنيف الدفاع الجوي الأثيوبي بمتوسط التسليح وأيضا متوسط الخبرة القتالية، إلا أن رئيس وزراء أثيوبيا آبي أحمد علي تمكن خلال السنوات الماضية من حماية سد النهضة ب3 منظومات تعمل بشكل متكامل، ويطلق عليها اسم النيل الأزرق، ويديرها خبراء أجانب قاموا بدمج تلك المنظومات لتعمل كوحدة واحدة، مع أنباء غير مؤكدة عن نشر منظومة S-300 الروسية قرب السد. وتتربع على عرش منظومة الدفاع الجوية الأثيوبية منظومة سبايدر الإسرائيلية التي تم تركيبهما قرب سد النهضة من قبل الشركتين الإسرائيليتين صناعات الفضاء ورافائيل في يوليو من عام 2019. وقد تم توجيه النظام بواسطة رادار إلتا، ما يجعله فعالا ضد الطائرات التي تحلق على مستوى منخفض ومتوسط، وهو نظام يمكنه إطلاق نوعين من الصواريخ أرجو، هما صاروخ بايثون ومداه 5 كيلومترات، ويملك نظام توجيه بالأشعة تحت الحمراء، إضافة لصاروخ داربي بمدى 50 كيلومترا. كما تتضمن المنظومة رادار رصد ثلاثي الأبعاد يستطيع تعقب 500 هدف في وقت واحد، ويعمل في مختلف الظروف الجوية. ولم يخف المصنع منظومة سبايدر عن إضافة نظام تعريف العدو من الصديق وأنظمة متعددة لمقاومة التشويش الإلكتروني، مع مساندة طائرات بدون طيار وصواريخ كروز وذخائر دقيقة التوجيه ضمن نطاق النظام. أما المنظومة الثانية في نظام الدفاع الجوي الأثيوبي فهي بانتسر S-1، والتي تعد من أحدث المنظومات الروسية التي تم تطويرها خلال السنوات الماضية، حيث تقوم البانتسر بالسيطرة الجوية المرنة وتقدم حماية للسد من الصواريخ المقتربة، ويصل مدى صواريخ المنظومة إلى 20 كيلومترا، إضافة إلى مدفعين ذاتيي الحركة من عيار 30 ملم
فيما يبلغ مدى الرادار الخاص بها 80 كيلومتراً. وتستطيع المنظومة إسقاط أهداف كصواريخ الكروز والقنابل الموجهة والصواريخ المضادة للرادارات والدرونات. كما تستطيع المنظومة أن تشتبك مع 4 أهداف في وقت واحد. وتشكل منظومة S-300 PMU الحجر الثالث من منظومة الدفاع الجوية للنيل الأزرق، وتوفر حماية من الصواريخ البالستية والمقاتلات. وتتضمن الكتيبة الواحدة من رادار بعيد المدى وعربة قيادة تقوم بتحليل البيانات، إضافة إلى 6 عربات تعمل كمنصات إطلاق الصواريخ، بحيث تحمل كل عربة 6 صواريخ. وتتضمن أيضا منظومة S-300 PMU رادارا قصير المدى يقوم بتتبع الأهداف، ويمكن لهذه المنظومة أن تتعامل مع 24 مقاتلة أو 16 صاروخا باليستيا حتى مسافة 250 كيلومترا في وقت واحد، بحيث يتم إطلاق صاروخين على كل هدف بفارق زمني أقل من 3 ثوان. ويبدو أن أثيوبيا غير مكتفية بنظام النيل الأزرق للدفاع الجوي، إذ تمتلك أنظمة أخرى بينها البيتشور المعدلة ومنظومات السام لحماية القواعد العسكرية والمطارات، مع وجود أنباء غير مؤكدة أن أثيوبيا تمتلك منظومات حصار التركية. يد مصر الطولى. وبعد سرد إمكانيات منظومة النيل الأزرق للدفاع الجوي الأثيوبية، قد يبدو أن مهمة مصر والسودان لن تكون سهلة كثيرا حال قررت ضرب سد النهضة، إلا أن مقارنة صغيرة بين إمكانيات الجيوش المؤهلة لدخول هذه الحرب تؤكد أن السودان وحدها ستكون قادرة على ضرب السد دون الكثير من المشاكل. فإذا كيف سيكون الحال حال دخلت مصر المواجهة؟ فبحسب إحصائية 2021 يمكن ملاحظة التفوق الكبير لصالح مصر ذات المرتبة 13 بين جيوش العالم على نظيرتها الأثيوبية صاحبة المرتبة 60. فمن ناحية القوة البشرية المتاحة للخدمة العسكرية، لدى مصر 480 ألف مقاتل تحت السلاح و450 ألفا في الاحتياط، يقابلهم 162 ألف جندي أثيوبي فقط من دون احتياط جاهز. وفي القوة الجوية تمتلك المصرية 1053 طائرة حربية، بما يشير إلى تفوق هائل على نظيرتها الأثيوبية التي لا تضم سوى 92 طائرة حربية. كما يواكب هذا التفوق المصري على الأثيوبي كل أنواع التسليح، من صواريخ باليستية ومقذوفات قادرة على اختراق سد النهضة وتدميره بدقائق، خاصة مع امتلاك مصر طائرات كثيرة قادرة على ضرب السد دون أي خسائر للقاهرة. وبطبيعة الحال سيكون الضغط أقوى على أثيوبيا في حال مشاركة السودان التي تمتلك قوة جوية تحتضن 190 طائرة حربية. وأنت برأيك، هل ستقدم مصر والسودان على ضرب سد النهضة، أم أن هذا الخيار العسكري سيفتح على المنطقة أبواب جهنم، خاصة مع عدم الرضا الدولي عن أي تدخل عسكري مصري، ووجود احتمالات بانتقام أثيوبي تدور حول تلويث مياه النيل الأزرق أو حتى تغيير مسارها، ما يشكل أخطاراً على مصر والسودان أكثر من أضرار سد النهضة ذاته؟